على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن آدم. مولاي صل وسلم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل موت من الأحوال مقترب. مولاي صل يا ربي بالمصطفى فكر مقاصدنا، واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق.